الحمد لله رب العالمين. الأرجوزة السنية السنية في سيرة خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم. نظم الشيخ الأمين موافقي. يقول راجي الخالق هو الأمين موافقي، حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار. فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر، كتبتها لتنشر بين الأنام والورى. فالله ربي أسأل إتمام ما أؤمل، أسماؤه الشريفة عديدة منيفة. قد جاء في القرآن عن الإله اسمان، أشهرها محمد وجاء أيضا أحمد. وجاء في الصحاح الحاشر والماحي، والعاقب المقفي بما مضى نستكفي. ومولد الرسول وافق عام الفيل في مكة المكرمة في أسرة معظمة. هو ابن عبد الله القرشي ذي الجاه، جده عبد المطلب ذو حسب وذو نسب. آمنة أم النبي وبنت وهب النسب، تكفلت بنشأته من بعد موت والده. مرضعه الزكية حليمة السعدية، ترعرع الصبي الطاهر الزكي عند أفاضل العرب في بني سعد ونجب. نبينا رعى الغنم كالأنبياء في الأمم، وبينما وهو صبي في رعيه واللعب، إذا هو بالملك فشق صدره الزكي، أخرج منه قلبه بزمزم طهره. وبعدما نقاه بحكمة حشاه، أتى حليمة الخبر من كل طفل قد حضر، وكلهم قد نقل محمد قد قتل. وحين عاد أخبر بما رأى وما جرى، فانزعجت حليمة من هذه العظيمة، وردت الصبية لأمه رضية، وراح للمدينة مع أمه أمينة إلى بني النجار أخواله الأخيار، أخواله من النسب من أم عبد المطلب. وفي طريق عودته لبيته وبلدته أجهش بالبكاء في قرية الأبواء. وفي طريق عودته لبيته وبلدته أجهش بالبكاء في قرية الأبواء. فاجعة قد باتت إذ أمه قد ماتت، وبعدها اليتيم كافله الرحيم، الجد عبد المطلب ذو المجد في أرض العرب. وقدر الإله وفاة من رعاه، فانتقلت إلى أبي طالب الشهم الأبي. كفالة اليتيم نبينا العظيم، فضمه لأسرته وجد في رعايته مع عمه الهمام. قد سافر للشام في رحلة الصيف التي تكون للتجارة، وفي الطريق أقبل بالبشر ثم قابل بحيرة الإمام الراهب الهمام. فعرف النبي لما رأى الصبي، وقال اسمعوني في الحال لا تعصوني، لا تدخلوا للشام بسيد الآنام، أخشى إذا يرونه بالغدر يقتلونه. فرده لبلدته عمه عند خشيته، وبعد أن تكامل شبابه واكتمل، تزوج النبي الطاهر النقي خديجة العفيفة المرأة الشريفة لصدقه وعفته، وذاك قبل بعثته. وأحسن التجارة
للحرة المختارة. وبعد 5 ثبتت مع 30 أتت شارك قومه البناء في كعبة وأتمنا بوضع ذاك الحجر الأسود المطهر. وبعد 40 من سنه يقينا نبينا كعادته في الغار مع عبادته إذ جاءه جبريل بأمره يقول اقرأ كما في الخبر الصادق المشتهر. فأخبر بما جرى خديجة المطهرة وما رآه وسمع وكيف خاف وفزع. فأخبر بما جرى خديجة المطهرة وما رآه وسمع وكيف خاف وفزع. فهدأت من روعه وذكرت بفضله والله لا يخزيك والله يجتبيك. تصدق بالكلام مع صلة الأرحام وتكرم الضيوف وتسعف الملهوف وتكسب المعدوم فالخوف لن يدوم. واصطحبته زوجه لعالم تعرفه هو ابن عمها الولي ورقة بن نوفل. فقال ما الذي ترى يا ابن أخي وما جرى حدثني بالأخبار وما جرى في الغار. فحين قص ما جرى قال له وأخبر ذاك الملاك المرسل لموسى كان ينزل يا ليتني أدركك إذ يخرجوك قومك. قال أمخرجيا من بلدة زكية؟ قال فإن من أتى بمثل هذا يا فتى فإنه قد أوذي بدينه وعودي. أول من آمن به زوجته مع صاحبه وزيد الولي علي الصبي بلال الرقيق أعتقه الصديق. وثلة قد بشروا بجنة وأخبروا في دعوة سرية ولم تكن جهرية. وبعدها قد أمر لقومه أن ينذر فاجتمعوا على الصفا واستمعوا للمصطفى. فقال يا عشيرتي جميعكم حتى ابنتي لا أغني عنكم فاعبدوا إلهكم ووحدوا. فسبه أبو لهب لأجل ذلك السبب تبت يدا أبي لهب سيصلى في النار اللهب. وأهل مكة كذبوا نبيهم وعذبوا قوما ضعافا أسلموا لكنهم لم يسلموا فهاجروا للحبشة من بعد أن تفاحش عذابهم وازداد والله قد أراد. عند النجاشي سكنوا بلاده وأمنوا. وبعد إسلام عمر وحمزة أتى الظفر إذ أصبحوا أعزة مع عمر وحمزة. وبعدها انشق القمر فقالوا سحر مستمر. وحاولوا مرارا أن يقتلوا المختار وأعلنوا العداء لمن أبى الولاء. وحاصروا النبي الطاهر الرضي مع قومه في الشعب في شدة وكرب لمدة وانتقض عهدهم وقوض. وفيه مات عمه وبعده زوجته. نبينا تنقل بين الورى كي ينقل في الناس ما قد أمر بنشره بين الورى حتى أتى ثقيفا فكذبوا الشريفا. وجاء جن أسلموا لربهم وسلموا. وبعدها قد أسري به فلاقى الأنبياء ثم عروجا للسماء وربه قد كلم. ثم الصلاة افترضت في اليوم 5 ثبتت. وبعد ذاك انتقل إلى منى وقابل وفدا من الأنصار لبيعة المختار لينصروا النبي في طيبة الأبية. فجاء أمر الهجرة لكل من ذي قدرة واستأخر الصديق المشفق الرفيق لصحبة المختار في سائر الأسفار. تصاحبا في الهجرة ليعلي الله قدره. نبينا المختار قابله الأنصار بالبشر والسرور والحب والحبور. أول شيء قد فعل نبينا لما وصل بناؤه قباء فأحكم البناء. ثم بناء مسجد خير الورى محمد منزله في الطرف بالحجرات
تعرفي. وآخ بين إخوتي مهاجرين صفوتي وإخوة أنصاري صحابة أخياري. وآخ بين إخوة مهاجرين صفوة وإخوة أنصاري صحابة أخياري. وبعدها قد دخل بعائشة المفضلة وعاهد اليهود واستوثق العهود. فرض الصيام قد أتى مع الزكاة يا فتى، ثم الأذان شرع والخمر أيضا منع. تحولوا للقبلة أعني تجاه الكعبة، بقية الأحكام في سائر الأعوام. زوجاته 11 فيما رووه واشتهر، خديجة فسودة عائشة فحفصة وزينب ورملة ميمونة صفية وهند. أما التالية زوجته جويرية بنت خزيمة زينب وبنت جحش زينب. أولاده ف7 بناته 4، فزينب في الأول وأم كلثوم تلي رقية وبعدها فاطمة ختامها. أما الذكور إنهم فقاسم أولهم وعبد الله الطاهر مع إبراهيم أذكر. قد ماتوا في حياته فاطمة من بعده، غزواته فيما ذكر وما رووه واشتهر. غزوة بدر وانتصر فيها النبي وانكسر. جيش لأهل مكة في رمضان دكة، وبعدها الجيش انهزم في أحد وما سلم. جل الرماة نزلوا وأمره ما امتثلوا، فكانت الهزيمة شديدة أليمة. أتت بنو النضير بالعمل الحقير، وهم بالغدر كما عن قومهم قد علم. نبينا أجلاهم للشام قد نفاهم، وبعدها الأحزاب في سعيهم قد خابوا. وأبصروا المدينة بخندق حصينة، وجيشهم تراجع بالريح والرعب معا. قد نقضت قريضة عهودها العريضة، إذ حالفوا الأحزاب وجانبوا الصواب. فقتلوا لغدرهم وخبثهم ومكرهم، وبعدها الحديبية فكان صلحا قاضيا. بنوده قد شهرت وبالعهود سطرت، وبعدها فخيبر قد خربت واندحر. وخانت اليهود وضاعت العهود، وبعدها في مكة فتح عظيم أثبت. أبيح للمختار وقتا من النهار، وجاء جيش الله يذل كل لاهي. وفي حنين قد ظفر جيش النبي وانتصر، والنصر جاء بعدما أوشك أن ينهزم. آخرها فأثبتي غزوة جيش العسرة، إلى تبوك سار يطهر الديار. وبعدها الوداع في حجة تذاع، أحداثها قد شهرت وفي الحديث ذكرت. اليوم أكملت لكم بها تمام دينكم، في عامه 11 في يومه 12. وفي ربيع الأول وفاة خير الرسل، أظلمت المدينة وأصبحت حزينة. وقد بكى الجميع وانهالت الدموع، لفقد ذاك الهادي من شرف النوادي. وبعدما قد كفنا نبينا قد دفنا في حجرة الصديقة عائشة الشفيقة. وبويع الصديق الرجل الرفيق، إذ كان أولى الأمة لمنصب آتمه. وتم ما نظمت في شان من أحببت، المصطفى خير البشر محمد الشهم الأغر. أرجو من الله العلي غفران كل الزلل، ورؤية الرحيم ووجهه العظيم، وصحبة النبي الطاهر الزكي. يا رب صل أبدا على النبي أحمد وآله وصحبه وتابع لهديه، ما غرد الحمام وسبح الأنام. يا رب صل أبدا على النبي أحمد وآله وصحبه وتابع لهديه، ما غرد الحمام وسبح الأنام.